تاع النسيب. تبارك الله سي رشيد. الله يبارك فيك سيدي. عليك. بخير هاني. هنا. لاباس الحمد لله. عاشور ها هو فين؟ ها هو. حفظك الله. واني اليوم جيت ضيف عندك. وسيدي مرحبا. شوفوا. شوف اللي يجي عنده ضيف شو اسمه يعطيك بعدا. هو ضروري يتهلا فيك باللافو ضروري. اسمه عطانيك النسيب. ضروري يتهلا فيك بنادم باللافو. في مدينة زيو. هذه سكان زيو منين يجي عندهم ضيف ها. اسمك. ها بسم الله. بس انا نعرف شي شوية ولا غير؟ لا لا اخي راك zéro، ضرب وجمع، راك ديال الفصه او تحت. انا من تحت. هو. لا باش نعاود ناخذ واخا سيدي يلا ها ها ها. واه الجمعة عندك حق، واه ضروري نجمع. ها بسم الله. لا راك تضحك عليا سي رشيد، يعني خدمت قليل. واخا خدمت قليل ما تعرفش. احنا عارفينها عارفينها. واخا ما فوقاش خدمت في اللافون تاع سيدي السي رشيد. وانا خدمت بزاف حتى هنا. واخا اعطيني السنة، اعطيني التاريخ، شوف اهضر لي بالدليل. شي من 2000 ولا 2000 هو. بديت اللافون. واخا سيدي انا غنجيب لك الشهود. ها العيد الطارون قريش حي. الله اعلم، اعلم التسعينات، الله اعلم التسعينات. واه قبل ما يمشي، لا قبل التسعينات. في اللافو. في اللافو. قبل التسعينات. واش ساعات من عاد سولي العيد انا ما عقلتش التاريخ. المهم التسعينات بدا راني خدام اللافو، راني خدام سنين مع اصحاب زايو، اصحاب صبرا كيقولوا لهم دوار كيقولوا. فارس. لا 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 روح لهيه دوار ديال العباد. واه ما كنعرفش انا ديك الجهة. كتكونوا بلي وجقل. حرشه. حرشه الله يرضي عليك. وهذيك الساعات راني خدام قديم. المهم التسعينات خلطت عليا راني خدام اللافو. ودروك واش تقول لي حكا راك تضيع لي الفصه كاع هاد الشيء. وهاد الفصه هذه فصه ولا نعناع؟ هذا راه قصبر، هذا كاع ما يخدموش اللافو هذا. هو ما بصح واش القصبر نقلعوا به الاخر، نقلعوا به الاخر نحشوه باللافو. هذا راه قصبر هذا. ها اسمعوا عاطيني هنا هذا. عندك الفصه ميته، عند ميته التاريخ ما عند فوقاش. شحال من سنة من غرست هاد الفصه هادي؟ عندها عام الاول هادي. عام الاول؟ ايوا عام الاول ما خدمتش. عاد لا غير هاد جاية. لا تجي روح ادخل داخل شوف قداش. هذيك ملي مزيانه. هذيك ما خدمتش مليح. هذيك ما خدمتش. منك ياك. هذيك لا ما تاع عطشتها. تاع العطش. هذه منا مزيانه شوية. لا لا هذه مليحة. غنضرب هاد الضربة. واه. باش زرعتها؟ باش زرعت؟ الزريعه باش كنت تزرع الفصه؟ بيدك. كي كدير الزريعه ديال الفصه واش بحال لو كنا نزرعوا فرينه والزرع؟ ها غير ترش على حساب اللاندو. الا كنت تزرع بيدك، الا كنت تزرع بحال تزرع فرينه. واه. 4 طن هنا وما تعرفش راسك راك غادي. انت شحال زرعت هنا من كيلو؟ 100 كيلو؟ شي قنطار ونص كلشي. 150 كيلو. شحال من قطار؟ هذه فيها قطار قل 20. لا هذه كي طلعت هاد السويطه هذه من حد لهنا، هاد الحد. هذه كي طلعت هاد السويطه هذه كي طلعت على 20 كطلعت. قطار؟ قل 20. وهذيك البلاصة؟ هذيك البلاصة ما عبرتهاش. تبارك الله تبارك الله، الله يسخر ما شاء الله. منها هي زينة، منها هي زينة، منها زينة تبارك الله. المشاهدين حفظكم الله وعواشركم. شاهدوا معنا مدينة زيو، حنا في ديك النواحي ديال ملويه. ملويه هي فين دايزه، ديك الجهة اللي من هي كيقولوا الحكام ديال بركان، مدينة الشوحيه. وهاد الجهة من الواد لهنايا مدينة الناظور، عماله الناظور. راه مليح منا واحد النسيب هذا غادي نزورو. سكنت انا هنا واحد الوقت، سكنا سيدي هذا الدوار، راه فين الدوار، شكون الدوار؟ ها هو الدوار، ها هو فين، قرب شوية. اللي فيها الياجور تما كانت دارنا، وكانت وحده اخرى عاود كان جوج ديار تما. ايوا ما كتابش سيدي. سكننا هنا في 78 اللي سكننا هنا، جينا رحلنا من مدينة دبدو، سكننا هنا مدينة زيو 78، سكننا شي 14 سنة، ولينا في 93 شوية 14 78 حتى 93 ولينا المدينة تاوريرت. سكنا الدوار، داك هو الدوار راه فين بعيد، راني جبت شوية الأوطو. يسكنو هنايا قبيلة بني فاشات.